Allah Muhammadur Rasulullah la haula wala quwata illa billah. Mari kita awali sebelum pembacaan Dalailul Khairat, kita awali dengan talqinuz zikir. Kita berharap agar acara di malam hari ini betul-betul bisa mendatangkan sakinah, ketenangan di hati kita semua. Ikut bersama-sama membaca. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub, fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la kali. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allah Allahu Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syarrafa wa karrama majda wa 'azzam. ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرمين المهتدين وأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة وياسين. أن الله يقضي حوائجنا الدنيوية والأخروية ويجعلنا قرة عين لخير البرية، وتحصل النية والمقاصد، ويبارك لنا في الأرزاق، تكفينا بيوتا دعوينا، ويحفظ علينا عقولنا وأدياننا، ويكفينا شر من يؤذينا قبل أن يؤذينا حتى لا يؤذينا، وأن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويصلح أمور المسلمين، ويكفينا وإياكم شر الطاغين والباغين وشر الحاسدين وشر العين وشر العاصين وشر المستكبرين وشر الظالمين، وينصرنا على القوم الكافرين، ويشفي أمراضنا وأمراض الأولياء في هذا العصر من الأكتاب والأنجاب والأوتاد والأبدال، وأمراض أهل السلرجة، وأمراض الحاضرين والحاضرات في هذه الليلة، وأمراض المسلمين، ويحفظ علينا دين الإسلام والإيمان، ويتوفنا على ذلك بعد بلوغ الغاية والنهاية من محبة الله ومعرفته، وأن يوفقنا لما يحب ويرضى، ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا بخير ولطف وعافية، وأن الله يتغشى علينا في هذه الليلة الرحمة والسكينة والبركة والغفران، وأن الله يصلح الكلام من عنده في جميع الأحوال، في الدنيا وفي البرزة وفي الآخرة بخير ولطف وعافية، وعلى من والسلف الصالح بنية صالح. حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة وياسين. أعوذ بالله من الشيطان
بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم
بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مخضرون فلا يحزنك قولهم نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. لله رب العالمين يا منفس عن كل مكروب يا مفرج عن كل مهموم يا من أمره بين الكاف والنون يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فرج همنا وغمنا فرج همنا وغمنا فرج همنا وغمنا فرجا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين
اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وجوارك وأمانك وعنايتك وعياذك من كل شيطان مريد ومن كل جبار عنيد ومن كل ذي عين وذي بغي وذي شر ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل برحمتك يا سميع الدعاء. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة والحمد لله رب العالمين. Alamin menawi ingkang beto toya dipikak nggih jenengan niat bismillahirrahmanirrahim. Monggo kitabe dibuka. Al-Fatihah li ridhaillahi ta'ala. الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى أرواح سيدي أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزول الحبيب الجاد عبد القادر بن أحمد قطب السيد الحبيب علي بن محمد الحبس الحبيب علي بن أحمد الرشن الحبس الحبيب عبد الله بن محسن الأطاس والحبيب الجاد علوي بن سقاف السقاف الحبيب أبو بكر بن محمد السيد صالح المحسن الحامد والحبيب عبد القادر بن أحمد بالفقيه الحبيب عبد الله بن عبد القادر بن الفقيه والحبيب محمد بن حسن بن عبد الحبيب علي بن محمد بن عبد الحبيب عبد القادر بن أحمد السقا وجد الحبيب علي بن جعفر العيدوز الحبيب أبو بكر بن أحمد باعقل والحبيب محمد بن عبد القادر الحاج الحبيب أحمد بن سالم علي دروس الحبيب علوي بن سالم علي دروس والسيد علوي بن عباس المالكي السيد محمد بن علوي المالكي والسيد عباس بن علوي المالكي والحبيب الحسوس إلى روح الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشادي الحبيب علي مشهور بن محمد بن سالم بن حفيد والشيخ يوسف بن إسماعيل النبهاني والشيخ آمن قطبي ثم إلى أرواح كي محمد خالد البنغالاني كي هاشم أسأري وكي دلهار وكي حسن مغلي وكي أحمد بزير وكي علي مرتضى وكي ياسين وكي أحمد قشيري وكي ياسين وكي حسن وكي شمس العارفين وكي عبد الحميد ثم إلى أرواح الرجال سلسلة الجزولية الذي قرأوا دلائل الخيرات من الأقطاب والأنجاب والأوتاد والأبدال إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نوينا بقراءة دلائل الخيرات على ما نواهم وعلى ما نوى أسلافنا وأجدادنا ورجالنا وشيوخنا وعلى ما نوى بالحسن السيد أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزولي وعلى من الحبيب زين بن إبراهيم بن سميد الحبيب أبو بكر منصور الحبيب سكاب بن عبد الرحمن السكاب الحبيب عمر بن محمد بن سليم بن حفيد الحبيب عمر بن حامد الجيلاني إن الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم
ومقاصدنا في مقاصدهم وعلى هذه النية وكل نية صالحة جامعة لخير الدنيا والآخرة. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نسألك بأسمائك الحسنى ونسألك بأسماء حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نسألك بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بدلائل الخيرات. ونسألك ونتوسل بأوليائك وبالحسن السيد أبي عبد الله محمد بن سليمان الجازول حبيب عبد القادر بن أحمد قطب بن حبيب علي بن محمد الحبيب علي بن أحمد دروسن الحج علي بن سقاف حبيب أبو بكر بن محمد السقاف آمين. Hajat monggo dipun sebutaken hajatipun piyambak-piyambak kanthi kula sopanyan saya tawajuh dhateng Allah Subhanahu wa taala kelawan wasilah dalailul khairat kita nedhi dhateng Allah Subhanahu wa taala sedaya hajat-hajat kula sopanyan saya dalu niki monggo kita aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus monggo kita sengkuyung hajatipun sahibul bait mugi-mugi sahibul bait ngriyanipun tansah dipun paringi barokah kalian Allah Subhanahu wa taala. Tiang-tiang ingkang wonten lebetipun dipun dadosaken tiang-tiang ingkang ahli taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. ونستعيذك من شر ما استعاذك منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة بالقبول حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Monggo selajengipun kita maos Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Asta ingkang tengen kita salap wonten dada ingkang sebelah kiri.
بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري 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 رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Lajeng monggo kita maos ayat kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a وسع كرسيه السماوات والأرض لا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن جل جلاله الرحيم جل جلاله الملك جل جلاله القدوس جل جلاله السلام جل جلاله المؤمن جل جلاله المهيمن جل جلاله العزيز جل جلاله الجبار جل جلاله المتكبر جل جلاله الخالق جل جلاله البارئ جل جلاله المصور جل جلاله الغفار جل جلاله القهار جل جلاله الوهاب جل جلاله الرزاق جل جلاله الفتاح جل جلاله العليم جل جلاله
القابض جل جلاله الباسط جل جلاله الخافض جل جلاله الرافع جل جلاله المعز جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير جل جلاله الحكم جل جلاله العدل جل جلاله اللطيف جل جلاله الخبير جل جلاله الحليم جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جلاله العلي جل جلاله الكبير جل جلاله الحفيظ جل جلاله المقيت جل جلاله الحسيب جل جلاله الجليل جل جلاله الكريم جل جلاله الرقيب جل جلاله المجيب جل جلاله الواسع جل جلاله الحكيم جل جلاله الودود جل جلاله المجيد جل جلاله الباعث جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله المحصي جل جلاله المبدئ جل المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله الحي جل جلاله القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله الماجد جل جلاله الواحد جل جلاله الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القادر جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المعطي جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الرحمن الرحيم
أسماء النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد، سيدنا أحمد، سيدنا حامد، سيدنا محمود، سيدنا أحيد، سيدنا وحيد، سيدنا ماحد، سيدنا حاشر، سيدنا عاقب صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا طه، سيدنا ياسين، سيدنا طاهر، سيدنا مطهر، سيدنا طيب، سيدنا سيد، سيدنا رسول، سيدنا نبي، سيدنا رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا قيم، سيدنا جامع، سيدنا مقتف، سيدنا مقفي، سيدنا رسول الملاحم، سيدنا رسول الراحة، سيدنا كامل، سيدنا إكليل، سيدنا مدثر صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا مزمل، سيدنا عبد الله، سيدنا حبيب الله، سيدنا صفي الله، سيدنا نجي الله، سيدنا كليم الله، سيدنا خاتم الأنبياء، سيدنا خاتم الرسل، سيدنا محيي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم من اسمه سيدنا منجد، سيدنا مذكر، سيدنا ناصر، سيدنا منصور، سيدنا نبي الرحمة، سيدنا نبي التوبة، سيدنا حريص عليكم، سيدنا معلوم، سيدنا شهير صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا شاهد، سيدنا شهيد، سيدنا مشهود، سيدنا بشير، سيدنا مبشر، سيدنا نذير، سيدنا منذر، سيدنا نور، سيدنا سراج صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا مصباح، سيدنا هدى، سيدنا مهدي، سيدنا منير، سيدنا داع، سيدنا مدعو، سيدنا مجيب، سيدنا مجاب، سيدنا حفي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا عفو، سيدنا ولي، سيدنا حق، سيدنا قوي، سيدنا أمين، سيدنا مأمون، سيدنا كريم، سيدنا مكرم، سيدنا مكين صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا متين، سيدنا مبين، مؤمل، سيدنا وسول، سيدنا ذو قوة، سيدنا ذو حرمة، سيدنا ذو مكانة، سيدنا ذو عز، سيدنا ذو فضل صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا مطاع، سيدنا مطيع، سيدنا قدم صدق، سيدنا رحمة، سيدنا بشرى، سيدنا غوث، سيدنا غيث، سيدنا غياث، سيدنا نعمة الله
الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا هدية الله، سيدنا عروة وثقى، سيدنا صراط الله، سيدنا صراط مستقيم، سيدنا ذكر الله، سيدنا سيف الله، سيدنا حزب الله، سيدنا النجم الثاقب، سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم سيدنا مجتبى، سيدنا منتقى، سيدنا أمي، سيدنا مختار، سيدنا أجير، سيدنا جبار، سيدنا أبو القاسم، سيدنا أبو الطاهر، سيدنا أبو الطيب صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا أبو إبراهيم، سيدنا مشفع، سيدنا شفيع، سيدنا صالح، سيدنا مصلح، سيدنا مهيمن، سيدنا صادق، سيدنا مصدق، سيدنا صدق صلى الله عليه وسلم. وسلم وبارك على من اسمه سيدنا سيد المرسلين، سيدنا إمام المتقين، سيدنا قائد الغر المحجلين، سيدنا خليل الرحمن، سيدنا بر مبر، سيدنا وجيه، سيدنا نصيح، سيدنا ناصي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا وكيل، سيدنا متوكل، سيدنا كفيل، سيدنا شفيق، سيدنا مقيم السنة، سيدنا مقدس، سيدنا روح القدس، سيدنا روح الحق، سيدنا روح القسط صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا كاف، سيدنا مكتف، سيدنا بالغ، سيدنا مبلغ، سيدنا شاف، سيدنا واصل، سيدنا موصول، سيدنا سابق، سيدنا سائق صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم من اسمه سيدنا هاد، سيدنا مهدي، سيدنا مقدم، سيدنا عزيز، سيدنا فاضل، سيدنا مفضل، سيدنا فاتح، سيدنا مفتاح، سيدنا مفتاح الرحمة صلى الله. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا مفتاح الجنة، سيدنا علم الإيمان، سيدنا علم اليقين، سيدنا دليل الخيرات، سيدنا مصحح الحسنات، سيدنا مقيل العثرات، سيدنا صفوح عن الزلات، سيدنا صاحب الشفاعة، سيدنا صاحب المقام صلى الله عليه. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا صاحب القدم، سيدنا مخصوص بالعز، سيدنا مخصوص بالمجد، سيدنا مخصوص بالشرف، سيدنا صاحب السيف، سيدنا صاحب الفضيلة، سيدنا صاحب الإزار، سيدنا صاحب الحجة صلى الله. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا صاحب السلطان، سيدنا صاحب الرداء، سيدنا صاحب الدرجة الرفيعة، سيدنا صاحب التاج، سيدنا صاحب المغفر، سيدنا صاحب اللواء
صاحب المعراج سيدنا صاحب القضيب سيدنا صاحب البراق صلى الله اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا صاحب الخاتم سيدنا صاحب العلامة سيدنا صاحب البرهان سيدنا صاحب البيان سيدنا فصيح اللسان سيدنا مطهر الجنان سيدنا رؤوف رحيم سيدنا أذن خير سيدنا صحيح الإسلام صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا سيد الكونين سيدنا عين النعيم سيدنا عين الغر سيدنا سعد الله سيدنا سعد الخلق سيدنا خطيب الأمم سيدنا علم الهدى سيدنا كاشف القرب سيدنا رافع الرتب سيدنا عز العرب سيدنا صاحب الفرج صلى الله عليه وعلى آله اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Monggo sarang-sarang maos doa niat nggih, sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أبرأ إليك من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك. اللهم إني نويت بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه أهلا لذلك فتقبلها مني بفضلك وإحسانك وأزل حجاب الغفلة عن قلبي واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم زده شرفا على شرفه الذي أوليته وعزا على عزه الذي أعطيته ونورا على نوره الذي منه خلقته وعالي مقامه في مقامات المرسلين ودرجته في درجة النبيين. وأسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة وكلمتي الشهادة على تحقيقها من غير تبديل ولا تغيير. واغفر لي ما ارتكبته بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Monggo diwaos kalian damel suwanten nggih. Ati keras ingkang manfaat. Monggo ingkang boten beto kitab saged maos sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad.
ingkang dereng mantun saged dipun lajengaken piyambak-piyambak ingkang sampun monggo dipun lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala badri tamam, Allahumma salli ala nuri dhalam, Allahumma salli ala miftahi daris salam, Allahumma salli ala syafi'i fi jami'il anam, Allahumma salli ala badri tamam, Allahumma salli ala nuri dhalam, Allahumma salli ala miftahi daris salam, Allahumma salli ala syafi'i في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام، اللهم صل على بدر التمام، صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام. يا رحمة الله إني خائف وجل، يا نعمة الله إني مفلس عاني، وليس لي عمل ألقى العليم به سوى محبتك العظمى وإيماني، فكن أماني من شر الحياة ومن شر الممات ومن إحراق جسماني، وكن غناي الذي ما بعده فلس، وكن فكاكي من أغلال عصياني، تحية الصمد المولى ورحمته ما غنت الورك في أوراق أغصاني، عليك يا عروة الوثقى ويا سند الأوفى ومن مدحه روحي وريحاني. الفاتحة إلى أرواح وبالخصوص سيدي أبي عبد الله محمد بن سليمان الجازولي وأصوله وفروعه
وذوي الحقوق عليه والمنتسبين إليه ومشايخه وتلامذته، وإلى أرواح الرجال سلسلة الجازلية الذي قرأوا دلائل الخيرات من الأكتاب والأنجاب والأوتاد والأبدال. إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى dikumpulkan. فاهتز العرش ضربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنعى من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. عليك قد بدت أنوار أغمد في الوجود تتوقد، فالسماوات أضاءت والأراضي بمحمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. حل سعد وفخار وعطاء ما له حد، رحمة الرحمن ضاها ذخرنا هنا وفي الغد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب
يوم يأتي بلواء تحته ما كان واحد آدم والرسل طورا يا له والله صدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ومقام الحمد اسمه مرحبا وبه ضاء تفرد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فلنا العز بضاها مرحبا ولنا الفخر المؤبد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين ربي فاجمعنا جميعا يا الله في الجنان نتخلد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وانصر الحق وأهله يا الله بالصفاء والأنس نسعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واختم العمر بحسنى يا الله ويقين حين ينفد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin, alhamdulillah. Pembacaan sholawat Dalailul Khairat telah kita selesaikan bersama-sama. Mari sebelum pembacaan doa sholawat Dalailul Khairat dan nanti doa untuk ahlul kubur, mari kita dengarkan nasihat yang insya Allah bisa bermanfaat untuk kita bisa bawa pulang dari majelis ini dengan kehadiran Sayyid Al-Ustadz Al-Habib Uhud bin Husin Maulad Dawilah. Kita persilahkan beliau untuk bisa memberikan mau'idhah hasanah kurang lebih 15-20 menit. Fa'alaihi falyatafaddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sahhalana linaqra' salatu ala nabi Muhammad. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurika as-sari ومدادك الجاري واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه وسلم يا نور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد في لساني آمين يا رب العالمين. أما بعد. Yang saya muliakan, kepada yang terhormat, yang paling saya muliakan kepada guru kita semua, yaitu Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah As-Sakaf, yang semoga Allah memanjangkan umur beliau sehingga bisa istiqomah membimbing kita untuk senantiasa bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Yang saya muliakan kepada para habaib yang hadir pada tempat ini, semoga berkah keberadaan beliau majelis ini semakin berkah, amin ya rabbal alamin. Wabil khusus kepada Habib Ahmad bin Muhammad Al-Haddad dan Habib Muhammad bin Tahir Ba'agil, semoga Allah memanjangkan umur beliau kedua, memberi keberkahan kehidupan beliau dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Tak lupa yang saya muliakan segenap para kiai, para ustadz yang hadir di tempat ini, wabil khusus Al-Ustadz Zainal wa Ustadz Syaifuddin, semoga Allah memberikan keberkahan kepada kehidupan mereka, amin ya rabbal alamin. Wa yang saya muliakan pula sahibul bait, Bapak Misri, semoga sahibul bait kehidupannya semakin berkah, anak turunnya berkah karena berkah salawat pada Nabi Muhammad SAW, amin ya rabbal alamin. Yang saya muliakan segenap tokoh-tokoh masyarakat yang hadir, yang mensukseskan acara ini, semoga nasibnya, kehidupannya, dunianya semuanya sukses, amin ya rabbal alamin. Tak lupa yang saya muliakan juga pula ibu-ibu, mungkin bapak-bapak yang turut mensukseskan acara ini, karena disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, man jahaza ghaziyan faqad ghaza, siapa orang yang mempersiapkan peperangan maka dia seakan-akan ikut perang. Begitu juga siapa saja yang mempersiapkan majelis, seakan-akan dia mendirikan majelis. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, mungkin banser semua, tukang parkir semua, yang nyuting, yang nabu, itu semua pelengkap-pelengkap majelis ini, maka antum semua dinilai oleh Allah pendiri majelis ini. Semoga keberkahan kepada antum semua, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada malam hari yang mulia ini kita hadir di majelis
yang mana majelis perubah nasib. Majelis perubah nasib seseorang. Kok bisa dikatakan begitu? Karena dikisahkan pernah suatu saat Nabi Allah Khidir alaihissalam bertanya kepada Nabi, bertanya kepada Nabi Adam, bertanya pada seluruh para Nabi, menanyakan penanyaan yang sangat agung, yaitu Nabi Allah Khidir bertanya, apakah ada amalan yang bisa merubah nasib seseorang? Karena kita itu sebelum kita lahir, ketika ruh kita ditiupkan pada diri kita satu persatu, itu kita sudah ditulis nasib sedaya kita sedaya. Bapak niki nasib ngeten, rezekine sak menten, niki ngeten, sedaya ditulis satu persatu. Hadirin ibu-ibu dan juga bapak-bapak, adik-adik, diminta ketika ada mau'idhah hasanah, karena di dalamnya ada nasihat, ada hadisun Nabi, mungkin yang disampaikan itu ada ayatul Quran. Nah, jadi diminta untuk bisa mendengarkan dengan sekhidmah mungkin, jangan berbicara, karena di dalam nasihat itu kadang turun hidayah dari Allah. Ketika Anda lupa dan Anda berbicara, Anda akan menjadi orang yang merugi nanti. Ketika turun hidayah, Anda tidak mendapatkan hidayah. Na'udzubillah min dzalik. Jadi saya minta ketika berbicara, ketika ada nasihat, saya minta semua untuk bisa mendengarkan dengan khusyuk. Wabil khusus adik-adik yang kecil-kecil. Fadhal Habib. Alhamdulillah, kita pada malam ini hadir di suatu majelis yang bisa merubah nasib seseorang. So, saat itu Nabi Allah Khidir tanya, amalan apa yang bisa merubah catatan nasib seseorang? Ditanya mulai seluruh nabi, bahkan semua tidak ada yang bisa menjawab. Ketika itu yang bisa menjawab adalah Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijawab oleh Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada amalan yang bisa merubah nasib seseorang. Disebutkan dalam oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi kathratus salati alayya, dengan banyak sholawat kepada diriku, maka nasib seseorang yang aslinya syaqa, diwani asyqiya, berubah ila diwani suhada. Oleh dengan itu alhamdulillah, kita pada malam ini kita hadir di majelis sholawat. Semoga nasib kita mungkin yang tertulis, nasib kita jelek, semoga kita dirubah oleh Allah subhanahu wa ta'ala, nasib kita menjadi nasib yang baik. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah tadi mulai pertama kita itu membaca sholawat, mulai pertama ada Asma'un Nabi, yang mana kurang lebih itu jumlahnya 313, betul nggih Beb? 201, kurang lebih 201 ditambah bacaan sholawat dalail, yang ada kalau diklopkan kurang lebih ada 300 sholawat kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana disebutkan oleh para ulama, minimal orang itu dikatakan banyak sholawat kepada Nabi Muhammad SAW menurut para fuqaha adalah 300 kali. Jadi kalau kita kepingin masuk tadi ucapan, kepingin dirubah nasib kita menjadi nasib orang yang bernasib baik, maka setidaknya kita minimal 1 hari membaca sholawat kepada Nabi Muhammad SAW 300 kali. Semoga kita bisa istiqomah sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita kalau tahu majelis-majelis gini, jangan cuma membawa diri, tapi ajak semua, istri kalian, anak-anak kalian, mungkin tetangga, mungkin misan-misan, mungkin ipar, semua ajak. Karena apa? Ad-dal ala khair kafa'ilihi. Orang itu kalau mengajak orang ke kebaikan, maka dia juga diganjar melakukan amal tersebut. Orang mengajarkan ilmu, ketika ilmu itu dilakukan, maka orang yang mengajak itu nilai pahalanya yang sama. Semoga kita bisa mengajak kerabat-kerabat kita menuju surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu fadilahnya sangat-sangat banyak. Di antara fadilah yang sangat besar, seperti disebutkan tadi saat saya perjalanan oleh Habib Ahmad, ada beberapa, ada 2 hal yang agung. Yang 2 hal yang agung ini bisa mendekatkan kita kelak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama disebutkan dalam hadis,
aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah aktsarukum alayya shalah. Sosok seseorang yang paling dekat kelak pada diriku di yaumil qiyamah, artinya surganya paling tinggi, nasibnya paling baik di hari kiamat adalah orang yang paling banyak bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Dan orang yang paling dekat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat adalah orang yang baik akhlaknya. Dan bagaimana sih cara seseorang itu supaya baik akhlaknya? Di antaranya dengan banyak sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Kalau orang banyak sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mungkin lisannya yang suka mencela orang lain, mungkin lisannya suka mengejek-ngejek orang lain, mungkin omongannya kotor, berkat sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah jadikan lisannya berat untuk berperilaku jelek. Mungkin langkah kaki kita sering melangkah ke tempat-tempat jelek karena kita hadir dalail, karena kita banyak sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Allah jadikan kaki kita berat untuk melakukan amal-amal yang jelek, dan Allah jadikan kaki kita enteng untuk melakukan amal-amal baik. Semoga kita enteng melakukan amal baik, amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah ini sekarang udah nampak baunya. Sebentar lagi kita memasuki bulan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana disebutkan laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflaq. Kalau bukan karena engkau ya Muhammad tidak diciptakan ini alam semesta semuanya. Bahkan Nabi Muhammad, kalau bukan karena Nabi Muhammad tidak ada namanya kenikmatan dunia, tidak ada namanya kita pertemuan kita di dunia ini semua, tidak kita bisa menikmati kenikmatan makanan, minuman semua berkat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Dan itu semua ada rantainya, ada sinambungnya. Seperti tadi disebutkan dalam Ustaz Zainal tadi bertemu sama saya, ada ucapan-ucapan. Kalau bisa itu diucapkan ya Habib. Aslinya ini saya tidak mau saya ucapkan, tapi ini ada perintah dari Ustaz Zainal, semoga bermanfaat, amin ya rabbal alamin. Yang mana disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ahla baiti lihubbi. Cintailah Allah, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan, cintailah Allah karena Allah lah pemberi nikmat kepada kita semua. Kita nafas gratis, kita dinaungi awan, hujan, kenikmatan, panen, makanan, minuman gratis. Allah tidak meminta sepeser pun pada kita. Kita senantiasa dibanjiri rahmat dan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih. Cintailah Allah karena Allah yang maringi semua pada kita nikmat-nikmatnya. Nikmat salat, nikmat ibadah, nikmat kumpul-kumpul, ini semua nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ahibbuni lihubbillah, dan cintailah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena cintamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dikatakan bohong orang yang mengaku cinta kepada Allah tapi kurang cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu tali artinya berkesinambungan, karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babun mu'tamadi, anta babun mu'tamadi. Kalau kita ingin bisa sampai kepada Allah, kita harus melalui perantara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga disebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ahibbu ahla baiti lihubbi, dan cintailah anak turunku, keluargaku karena cintamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jadi cintailah anak turunmu karena cintamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dikatakan bohong orang yang mengaku cinta kepada Nabi Muhammad akan tetapi tidak mencintai anak keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu berkesinambungan cinta kepada keluarga Nabi, cinta kepada Rasul, dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah komplek, sempurna, kita cinta kepada Allah karena Allah pencipta alam semesta,
pemberi nikmat kepada kita. Kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pembawa risalah dari Allah, dan kita cinta anak keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah itu kita masuk dalam ayat Al-Qur'an, man amila salihan man kana yu'minu billahi wal akhir man amila salihan min dzakarin aw untha falanuhyiyannahum hayatan thayyibah. Barang siapa dia iman, dia punya iman kepada Allah dan dia punya amal soleh, amal solehnya diantaranya cinta kepada keluarga Nabi, cinta kepada Rasulullah SAW, dan cinta kepada Allah, falanuhyiyannahum hayatan thayyibah. Allah jadikan kehidupannya indah, Allah jadikan kehidupannya berkah, Allah jadikan rezekinya cukup, Allah jadikan kehidupannya semuanya makmur. Semoga kita termasuk ayat tersebut. Amin ya rabbal alamin. Dan ulama-ulama itu kalau sudah mau masuk bulan Maulid, ulama-ulama itu mempersiapkan diri dengan banyak sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Kalau gak ada kelahiran Nabi Muhammad, gak ada namanya bulan Ramadan. Kalau nggak ada kelahiran Nabi Muhammad, nggak ada namanya Idul Fitri. Kalau bukan karena kelahiran Nabi Muhammad, nggak ada malam Lailatul Qadar. Kalau bukan karena malam kelahiran Nabi Muhammad, tidak ada dinamakan Lailatul Idul Adha. Tidak ada itu semua. Itu semua berkat daripada kelahiran Nabi Muhammad SAW. Dan memperingati kelahiran Nabi Muhammad itu sunnah. Kok bisa, Beb? Iya, karena disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, riwayat Imam Muslim, bahwa suatu saat Nabi Muhammad SAW berpuasa pada hari Senin. Nabi Muhammad SAW ditanya, Kanjeng Nabi, enten nopo jenengan Kanjeng Nabi puasa pada hari Senin? Dijawab oleh Nabi Muhammad SAW, dzaka yaumulidtu fi, di hari ini aku dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu artinya apa? Ada kesunahan seseorang memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan begitu juga pula kita harus hormat pada kiai, pada ustadz siapapun itu dia. Kita harus hormat kepada mereka. Karena apa? Karena mereka membawa warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena guru Al-Fakir, warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada dua jalur. Ada yang jalurnya ilmu, ada yang jalurnya ilmu itu para kiai, para ustadz. Kenapa kita harus hormat kepada mereka? Karena ada perintah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah fama'wahul jannah. Barang siapa yang hormat, takzim kepada orang yang punya ilmu, orang yang alim, maka seakan-akan dia hormat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan barang siapa yang hormat, takzim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka seakan ia hormat kepada pencipta alam semesta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang hormat kepada Allah Subhanahu wa taala, fama'wahul jannah, maka dijamin orang itu tempatnya surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ghanimatul majalisud dzikir, ya Rasulullah, apa sih berkatan kalau kita itu hadir majelis zikir, majelis rotib, majelis sholawat, majelis ta'lim, majelis apapun, ditanya Nabi Muhammad SAW, pertanyaan ada ditanya dari Nabi Muhammad SAW, apa sih berkatannya? Kalau kita kan mungkin pikirannya berkatan itu jajan, mungkin makanan, enggak. Tapi dijawab oleh Nabi Muhammad SAW, ghanimatu majalis dzikir al-jannah. Berkatane tiang derek pengajian, derek pengaosan, derek sholawatan, derek dalailan, derek rotib, yaitu nama kita ditulis calon-calon surganya Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya ahli Sulorejo ahli jannah. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga yang singkat ini bisa bermanfaat. Sedikit saya tambah ya hadirin. Tadi ada cerita tentang Nabi Allah Khidir alaihissalam. Nabi Allah Khidir ini bertanya, punya
pertanyaan yang beliau ini masih ragu dengan apa yang beliau pertanyaan itu tadi. Jadi manusia itu ketika di dalam perut kita, ketika di dalam perut, ketika 4 bulan itu kan ditiupkan roh oleh malaikat. Ketika ditiupkan roh itu ditulis di situ ajal kita, umur kita ini sampai berapa tahun di dunia itu ditulis. Rezeki kita juga ditetapkan, ditulis di situ. Jadi apa yang menjadi ketetapan umur, rezeki, dan juga kita ini tergolong orang yang bahagia atau sengsara nanti di akhirat, itu ditulis. Nah, Nabi Allah Khidir beliau bimbang dan bertanya kepada para nabi, apakah ada amalan yang bisa merubah orang yang asalnya sengsara nanti di akhirat bisa bahagia nanti di akhirat? Beliau bertanya kepada para nabi yang lain tidak bisa menjawab. Akhirnya beliau bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dijawab sama Nabi, bisa berubah dari sengsara kepada kebahagiaan dengan bersolawat kepadaku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jika orang banyak bersolawat, insya Allah bisa merubah dari kesengsaraan nanti di akhirat, bisa menjadi kebahagiaan nanti di akhirat. Semoga kita yang istiqamah membaca salawat dalail ini digolongkan oleh orang-orang yang banyak bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita menjadi orang yang bahagia fid dunya wa fil barzah wa fil akhirah, dan bisa masuk ke surganya Allah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo diamini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا ويسر بها أمورنا وفرج بها همومنا وكشف بها غمومنا واغفر بها ذنوبنا واقضي بها ديوننا وأصلح بها أحوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا ونصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وآنس بها وحشتنا وارحم بها غربتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها موازينا حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتعوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته واستعملنا على سنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين وانفعنا بمن دوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين
وأوردنا حوضه الأصفى واسقنا بكأسه الأوفى ويسر علينا زيارة حرامك وحرامه من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرامك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفات فنعم المشتاق إليه أنت يا ربك. نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا. اللهم وإلى جناب رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا وببابك نقف فلا تدرتنا وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وحقق بالزيادة آمالنا واخدم بالسعادة آجالنا. هذا ظلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك عفو غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين. اللهم تقبل وأوصل واهدي وبلغ ثواب ما قرأنا من سورة ياسين وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما قرأنا من آية الكرسي وثلاثة من سورة الإخلاص والمعوذتين وأسماء الحسنى وأسماء النبي والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بدلائل الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة. نقدم ثواب ذلك ونهدي إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح أهل بيت رسول الله وأزواج رسول الله وأصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار وأصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا عائشة الرضا وبالخصوص سيدتنا فاطمة الزهراء بنت سيدنا الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح سيدنا الإمام علي كرم الله وجهه وسيدنا الحسن وسيدنا الحسين وإخوانهما وأصولهم وفروعهم وطب الحقوق عليهم والمنتسبين إليهم ثم إلى أرواح سيدنا الحمزة وسيدنا العباس سيدنا جعفر الطيار وسيدنا عبد الله بن عباس سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان وسيدنا الإمام علي زين العابدين وسيدنا الإمام محمد الباقر وسيدنا الإمام جعفر الصادق وسيدنا الإمام موسى الكاظم وسيدنا الإمام علي الأريضي وسيدنا محمد بن علي الأريضي وسيدنا عيسى أرومي بن محمد النجيب وسيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم والمنتسبين إليهم ثم إلى أرواح أهل الشهداء البدر والأحد وأهل بيعة الرضوان ثم إلى أرواح أهل البقيع وأهل المعلى وأهل زنبال وأهل الفريد وأهل ترب بشر وأهل شبيكة ثم إلى أرواح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وسيد المقدم الثاني الحبيب الرحمن بن محمد السقاف ثم إلى أرواح جميع سادة البعلوي
وبالحسوس من الأقطاب والأنجاب والأوتاد والأبدال ثم إلى أرواح سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد أبي الحسن علي بن عبد الله الشاذلي وبالحسوس إلى أرواح سيد أبي عبد الله محمد بن سليمان الجوزلي وإلى أرواح مشايخه وتلامذته وإلى أرواح الرجال سلسلة الجوزلي الذي قرأوا دلائل الخيرات ثم إلى أرواح جميع الصوفية أينما كانوا وكانت أرواحهم ثم إلى أرواح أولياء التسعة الملقب بالولي صنع ثم إلى أرواح Pak Misri keluarga Pak Misri Mbah بالخصوص إلى أرواح Mbah Haji Torjo sekalian Bapak Sain Mbok Diah Bapak Sajid Mbok Warni Bapak Kerto Mbok Jainab Haji Rajikin Siti Khadijah Bapak Wasirun Bapak Dai Bapak Juri Bapak Warsitah Mbok Darsinah Mbok Tasminah Wajaki Wasatiin Wasawan Wasiti Bapak Dami thumma ila arwah Mbok Depani Pak De Dulamat Mbok De Saudi thumma ila arwah Mbok Nafsiatun Mbok Yasmani Pak Wagirin Pak Trisno Wasriani Pak Madasir Mbok Ummi Mbah Sanawi thumma ila arwah monggo jenengan sebut ahlul kubur jenengan dil walidah والدائما وأجدادي وأخواني حسن بن أحمد ثم إلى أرواح أولياء في هذه البلدة ومن أهل لا إله إلا الله أجمعين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى وتلألأ بين أيديهم واجعله حجابا لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار وبلغهم به من الفردوس على منازلها واكتب لهم به من الثواب أجزاله وأوفر وثقل به موازينهم من الحسنات واغفر لهم به جميع الذنوب والسيئات وارفعهم به عندك إلى أعلى الدرجات وأدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والآمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين عان اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قولا لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حين عليه يا حي وأمتنا عليها يا مميت وبعثنا عليها يا باعث اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بالقبول وتمام كل سلوى إلى حضرة النبي الفاتحة monggo toyane jenengan Jepang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad yalma salma wa sallam. Allah yalma tabarak wa shifa barakat wa sharaf. Fani ya habibika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi. Barakat ya salahat. Bismillah. Jadi awliya. Sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الفاتحة الفاتحة yang dengan 10 kali diunjuk gede monggo bismillah
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. هو في شأن. لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا فاصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإننا نذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليه. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل هذا الجلسة يا الله يشهدنا يوم القيامة عند الرسول وعند الأنبياء وعند الأجداد والأسلاف. ويباركنا في هذا البيت وصاحب البيت أن الله يبارك في عمره ويطول أعماره ويسهل أمره ويبلغ مقاصده وجميع الحاضرين والحاضرات ويطهر قلوبنا ويشفي مرضانا وعافنا واعف عنا واختم بالصالحات أعمالنا وارحم موتانا وارحم والدينا وجميع المسلمين والمسلمات خاصة مشايخنا يا الله بحق سيدي محمد صلى الله عليه وسلم على هذا النية وكل نية صالحة جاملة شاملة في خير وعافية. وإلى حضرة النبي الفاتحة. Kangge pertemuan dalail Sabtu ingkang badhe dateng inggih punika wonten talimipun Ustadz Mesiono. Sepindhah malih kangge pertemuan ingkang ajeng wonten talimipun Ustadz Mesiono. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.